على المصطفى ماهي الجمال الموافق. صلاة وتسليم ما تمام عاشق على المصطفى ماهي الجمال الموافق. غرقت ببحر الشوق والشوق مقلق، وخضت بحار العشق والدمع دافق. أهيم بكم وجدان ولا عيش لذ لي، منامي حرام والحبيب موافق. سعير غرامي في الجنان لهيبه، كأني يا مجنون من الروح زاهق. ولست بمجنون وعشقي شاهد بأني قاتل الحب في الحب غارق. تمنيت لم أخلق وحطي حياتكم
على المصطفى